الريوق كان الحمد لله لذيذ، بس يعني ما كلنا كل شيء، شوية شيء، بس أهم شيء كان الكاكاو ويا النوتيلا. الاكل بالفندق هنا حلو. ايه الأكل حلو. صار لنا نص ساعة ناطرين يجون ياخذون الأغراض وما حد يا صراحة، خلينا أغراضنا ونبي ننزل تحت نسوي check out. انت ليش مو عندي لابس أحمر وياي؟ عيد الحب كان قبل 70 ساعة. والله ايش دعوة؟ واحنا عيد الحب ما لبسنا أحمر. نبي نمشي من الفندق خلاص، قشنا ويانا ورا أساس بعد ما نرجع الفندق خلاص ما لنا خلق. فلوس منو يعني؟ فلوس منو؟ اعطتني فلوس كويتي، قاعد اقول فلوس منو هذي؟ يعني اكيد فلوسي، شلون يعني؟ يمكن مو فلوسك، يمكن باقي من امي. لا مو من امك. حق امي اول يوم. اي بس لا تخاف، مو مالت امك. انا اخاف على فلوس امي. لا والله. يلا بسامحك، امك ثم امك ثم امك. صح؟ ايه. بارك الله فيك. ايه. وعدنان بيودينا اخر دبي مول. بس تعاندين. انت تعاند، اقول له اسال مالوت ال information desk، ما يبي يسال بس ما خليته صراحه، سال وتفشل، طلع هذا تحتنا وايد قريب يمنا، كان وصلنا على جديد تو فاتح هذا جديد. لا لا. ما كان موجود هني اصلا. اقول عدنان مسوي نفسه هو الدليل، هو دليل دبي ترى، دير بالكم. بروح انا هالمحل الحين. انا بروح حنون بشتري لها stand وي. okay. دير بالك على نفسك. ايه. لا يخطفونك. ما شاء الله. ترى ما اقدر على فراقك. والله هذا ما ادري صج مو صج، ما تدرون. خل الحين دخلت محل اسمه كوتن، وهو من برا شكله وايد حلو. كثر خذيت من ايكونيك، خذيت حق البنات والصبيان كذي اشياء عمليه وناعمه. ان شاء الله الجنطه تكفي، ان شاء الله، لان الجنطه ما تكفي. لا وريهم ايش كثر ماخذه. خامه المحل كله. طيب. ما يخالف، انا ما احب اروح السوق وايد، ما عندي وقت. طيب. ايه. بز وومن. الحين بنروح نتغدى على ذوق ابو عدول. اكيد ذوقي حلو يعني. اكيد ذوقك حلو، بعد تزوجتني. ايه. شو اقول فيني وانا ارفع؟ ادري بيك من داخل قاعد تقولين الله يستر من المطعم اللي يوديني اياه. لا والله اهم شيء انا وياك، يعني ما ادري. احنا قاعدين ويا بعض ناكل وشي، يعني ما يهم الاكل نفسه. مع اني جوعانه. انا style ي كذي كله ياباني، سوشي، صيني، سوالف هذه. صح، وانا انت لبناني. انت لبناني. لبناني، انا احب ايطالي، احب خرابيط، خلطات، صلصات، هو ما يحب كذي. فيعني مرة دوري مرة دوري، يعني اهم شيء ناكل ويا بعض. صار لك 4 ايام وانت تختارين. يوم اخر يوم انا ما بختار. انا قاعد اقول لك اختار اختار اختار، ما تختار، شنو اسوي؟ عاد السفرة ليش؟ عشان تستانسين. okay. اختار، شوفوا. مو قلنا لكم؟ مو قلنا راح نختار ياباني؟ حرام، لازم شوي المرة تضحي يا بنات، ما يصير كله انتي كله انتي كله انتي. تقولين انت حرام حرام، والله سمعت من البيت شنو حرام حرام. قاعد يقولون لازم انتم شوي تضحون وكذي، يعني عادي. هذا لذيذ، الربيان وايد حلو. تحطونه بهاي الصلصة بعدين تاكلونه كذي، بعدين انا اكل وياه الزنجبيل، بس ابو عادل ما يحب الزنجبيل نفسي. بس تحبه؟ يلا بعد شوي يقول هني سوى حارج. ما احبه، بتباكى عندهم تصوير. ادري انك ما تحبه. ولا لا. هذا الإديمامي اللي فيها كلف ما تاكله لانه راح يزيد الكلف والتصبغات اللي شي يعني نقط نقط، فهو وايد لذيذ بس اللي فيها كلف خل تنحاش عنه. هذا المطعم شنو طريقته؟ طريقته انه كل لون له سعر، مثلا يعني هذا مثلا 19 درهم، هذا مثلا الوردي مثلا 15، مثلا الاخضر مثلا 18، بس هو دائما الاخضر اقل واحد. ليش الاخضر اقل واحد؟ لانه هو شيء نباتي يكون، مش بس خمي من الصحون، وكل لون له سعر. عدنان رايح يدخن، زين دق علي، زين هو الحين قاعد على التليفون ترى، زين دق علي يقول لي صوري نفسك. ليش اصور نفسي؟ ليش جبهاني؟ ليش؟ وينك؟ ما شاء الله. يا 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 شنو هذا؟ فاجأتك صح؟ صح، اي وايد فاجأت، عجيبة وناسة. وين شريتها؟ من وين شريتها؟ لقيتها بالطفاية مالت التين. عجيبة. رحت شريتها مع الورد، شنو يعني من وين بشتريها؟ بقالة؟ يعني ما في محل ورد قريب. بلى في الشارع محل ورد. استغفر الله، ليش تحقيق؟ التحقيق ليش؟ خذيها وسكتي. مشكور، يعطيك العافية. العفو. خليجية مشكلة، وانا زوجتي من الخليجيين. إيه. لازم يحشون. شوفي شو بتسوي. هناك ال group اللي ورانا، زين؟ اللي وراي انا. إيه، قصدي اللي وراك، ما شاء الله عليهم، ماكو طبق ما خذوه، تحس هالثنتين ما يبي شيء ببلاش. احس هذا عازمهم، زين؟ وهم ماكو شيء ما خذوه، قدامهم طبعا وايد تبين في. طاولتهم؟ ها، ما تبين؟ تبين طاولتهم عدل، ما تبين. لا، في صحون ما يبينون؟ لا، هالصحون شويه، في صحون ثانيه بينهم. واحنا قايمين صوري شي على السريع. اي، واحنا قايمين، يلا. زين؟ مسكين، شوفوا مسكين ضاق خلقه وايد صحون. مسكين، شوفوا شو وجهه. يبي يدفع وايد، ها؟ اي، مسكين فقير. بنات قاعد تشوفوني اشوفه ولا لا؟ بسم الله. يلا. زين، انت شنو؟ اشكال حاطه عليهم. تضحكين، ها؟ صورتي طاولتهم؟ صورت، إيه. صورت على السريع. الحين دور الأطفال، دور بوبو وعادل، بشتري لهم لعبة كذي حلوة. بوبو غرامة مسدسات، هذول الطلقات لما تطير يستانس. نبي شيء على قده حق بوبو وعادل، يحبون السوالف. مسدس هذا، هذا حق بوبو. بطارية. الحين انتم ما تدرون بوبو كم عمره. وهذا حق عادل شوي اكبر، هم بطاريه. وهذا حق بوبو بعد. هذا بعد حق هذا عشان اذا بكى ومل نخش له ونعطيه. نعطيه بعدين، اي. كم عمره بوبو؟ عمره 2.5 سنة. يعني حسيت اللي يشتغل بمحل العاب عايش حياته، كل يوم يلعب، خوش شغل، خوش وظيفه. اي كل يوم العب انا واسوي سحر وما شنو، العب ويا اليهال، خلاص صار وناسه شي، بس خلصت دوامي. هذا عشان تتهاوشين ها؟ ايه تهاوشون لبسه ترى حلو، بس شنو وايد over يعني. سعره 3830 درهم، ماركة كونشس. يعني بالكويتي 350 دينار، 350 بالريال. 350 طراق ما ادري. ايه هذا شنو تحطينه على الطوفه، عرفتي؟ وتبين واحد وتطقين راسه حيل كذي، يدش براسه. والله انك مجربه انت. برقبته ها؟ انت بتشترين ولا تبي تمثلين شلون تموتين؟ قاعد اعلمهم شلون يذبحون بالجواتي. وعجيب. خذيت هذا الجوتي. هذا فرو ارنب صدق، يعني مسكين الارنب. هذا صدق، ترى صدق هذا. حلو، إيه. طبيعي. لونه كحلي. سيفورا. بحاول ما اشتري اشياء وايد، بس اذا في شيء محتاجته. تشتري المحل كله؟ لا لا لا، بس concealer. كذي راح تشتري المحل كله. لا بس concealer نارس. يلا. صدق هال concealer وايد احبه، وايد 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 عجيب وايد. انا احبها دايما كاسترد و ginger، اعطيني اياهم خالصين عندي، اكلهم ابلعهم بالليل، ما ايش اسوي فيهم. وايد حلوين هالالوان. اي. حتى الكرم. خذيت من سيفورا ال foundation بعد هذا حق صديقتي جميلة القطيري. تسألني تقول لي بشو شنو foundation ك، شنو foundation ك؟ طول السفرة هذا foundation ي. شيسيدو Synchro Skin، فظيع وايد حلو حق كل انواع البشرة وخفيف ويغطي بنفس الوقت. فصراحة هذا ال foundation كسب الكأس. طبعا مو بس هذا ماخذه هذيلا كلهم بعد. لا بس ماكم ماخذه شيء واحد. بس هذا عجيب ترى. فعليش بالعافية جمول. هذا اللون golden 4 و golden 3 مو موجودين اي مكان. golden 4 موجود بدبي، golden 3 بلندن. فوايد حلوين، كلها خالصين هالالوان. نوتيلا mini pancake, right? Yes, ma'am. Yeah. How much? 25. Give me one, please. Nutella. I want one new. This is new, ma'am. Are you sure? Yes. You can touch if you want to. Yeah. So do a little thing. هذا بانكيك هولندي. أنا ذقته، أحب أذوقه بعد. لذيذ. حلو ها؟ هذه السيارة هي اللي تبيع البانكيك هني بدبي مول. طبعا عشان تدلونها بكل سهولة تسألون عن الشلال هذا، هي يم الشلال بالضبط. خلصت رحلتنا والحين راح نروح إلى مطار دبي الدولي terminal 1، وراح أرد الكويت ومشتاقة حق عيالي وايد كلهم، روان، حنان، عادل، بوبو، كلهم مشتاقة لهم. إن شاء الله نوصل بالسلامة. الأغراض اللي شريناها بالجناط هني صفطنا بالمصافط. منو نفسنا يسوي كذي؟ يصفط بالمصافط ويعدل جناطه بالمطار. عدنان قاعد يحط الأغراض. بالشارع. فيه شارية المجمع كله. زين ما يخالف، حق أفواه وأرانب. وأرانب؟ إيه. تتسكر تتسكر، قدها قدها يا ابو عادل. لا والله. ايه. شلون قدها يعني؟ اقنعها يعني تسكره يعني ولا شنو؟ بس ترى اخاف هذا السحاب ما يسكر يمكن. هذا اخر شيء بعد، شو اسوي يعني؟ يلا حاول شي شوية. ما شاء الله، ترى في جنطة صغيرة حق هذا. نطري نطري شوية مرة، انطري. جهزنا اغراضنا الحمد لله. قولهم بنا بنا بنا، يعني قعدوا الظاهر. ما امشي يعطين. ما يقعدون ما يقعدون ما يقعدون ما يقعدون يا هال ما يقعدون. مت من اليوع لان عدنان خلاني اتغدى سوشي وايد خفيف وما يشبع صراحه. بعدين تدري طيران الجزيره اكلهم عجيب ها؟ اي والله عجيب صدق. إيه. قوي. Hi ma'am. Hi hello، هونت ابي كذي شكلي، ريحه جبن كذي هالسوالف. خليتي ترى مسؤول لان عدنان قال لي اخذي، اذا طلع مو حلو يا ويله، صدق يا ويله، انا ما عندي حظ فيه. بجربه الحين الله يستر. زين موزاريلا، وطلبت هذه الله يستر ويا البيبسي. دول شنو طالب؟ طالب شاورما. شاورما extra onion و extra طحينه. بعد شو بقى يعني، شاورما بصل ولا شاورما لحم؟ ما ادري انا اكلك يعني ما شلون صراحه، مطعمك كان لذيذ تدري والله لذيذه، كأنها فيها موزاريلا وجبن، موزاريلا وطماط. والله لذيذه. ركبنا الطياره على هوشه، تهاوشوا برا. المسافرون الكرام الحمد لله ان مع دعاء الطياره باكر دوام. الله اهم شيء تطير عشان الدوام. الله. مع السلامة. قولي نورت. Thank you. يلا كل عام وانتم بخير ونعود عليكم ان شاء الله. وانت بخير. الحمد لله وصلنا مطار الكويت ومشتاقة حق عيالي. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، انت بعد الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحين بنروح البيت نشوف اليهال. شوف لا انت احلى مني. لا انت بعد، انت بعد حلو يعني مملوح مملوح، جميل القلب جميل القلب جميل القلب. شو اسوي؟ شو اقول لك؟ Okay. How are you? سلام. شنو هذا؟ حلو ولا ملابس؟ سلم. حلو ملابس. كم هذا؟ نص دينار. نص دينار؟ صدق؟ صدق؟ من وين؟ حوالي؟ نص دينار؟ هذا سايقنا ربوه. مدير اعمال البيت بعد. زين، مشكلة بيسافر ترى. 4 شهور بينحاش، يتعلمون يصيرون زينين ويفهمون ويدلون كل شيء بشغلك، واخر شيء قبه. ربو، you travel and come, right? Yes. صوريني صوريني. ربو، this video for memory. Yeah, okay. Okay, I will send for you. I confirm coming. ها you confirm? Yes, 9th month I compulsory coming. ما شاء الله. Okay. مو شال الجناط وهذا؟ ايه. ها؟ بعد ساعتين. إيه. يعني راح يقول سلفني 300 دينار. كل ما يجيني المطار يشيل الجناط وهذا يقول سلفني 200 دينار 300 دينار. ذكي، استغل الوضع ها. كله يبي سلف. Why you laugh? ها؟ Because real ها؟